السلام عليكم البنات الغزالات الحباب الخوت، مرحبا بكم في قناة عالم ام ملك ومنى. فيديو جديد، كنتمنى يلقاكم بخير وعلى خير وصحة جيدة ان شاء الله. قبل ما نبداو هذا الفيديو لازم نصليو على النبي الحبيب، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين، عليه افضل الصلاة والسلام. اليوم البنات ان شاء الله كنقول لكم مبروك عواشركم بالصحة والسلامة ان شاء الله، يا ربي تكونوا بخير وعلى خير نتوما ووليداتكم وامهاتكم والعائلة ديالكم. يا ربي يدخل عليكم هذا الشهر اللي جاي ان شاء الله اللي ما بقى ليه والو، شهر رمضان، شهر الكريم، شهر الغفران. الله يدخلو علينا وعليكم بالصحة والسلامة وتكونوا فرحانين ويشافي ربي كل هو مريض يا ربي الحبيب. ندعوا مع الناس اللي مرادين مساكن، الله يجازيهم كم بالخير. الا ما ندعوا مع الناس المرضى ديالنا سواء صغير ولا كبير، الله يشافيهم، الله يهز وسادهم، الله يحن عليهم يا ربي في هاد العواشر. الله يفرحكم بوليداتكم، الله يعطيكم الرزق والتيسير في هاد الشهر المبارك والصحة والسلامة اللي هي احسن من كل شيء. البنات اليوم ان شاء الله جبت لكم بغرير بالسميده البيضاء، السميده البيضاء اللي ولات معروفة، كنديروا بها الحرشه، كنديروا بها البغرير، راه ولات زوينة البنات والثمن ديالها راه مناسب. اليوم ان شاء الله والشهر ديال رمضان قرب وكنحتاجوا بغرير ان شاء الله، كنتشهاوه وكنبغيوه. واليوم حنا داخلين عند واحد السيدة ديالنا، جارتنا وصاحبتنا، غندخلوا عندها وبغيت ندير هذا البغرير وقلت علاش لا ما نشاركوش مع البنات الزوينات الغزالات. ايوا خليكم معنا حتى الاخر فضلا وليس امرا. اللي كيشوف اول مرة القناة ديالي ما ينساش يتابونا معايا ويفعل الجرس باش يوصلوا كل جديد. خليكم معنا ندوزو المقادير ديال البغرير ديالنا ان شاء الله. اول حاجة البنات عندنا السميده، عندنا السميده البيضاء اللي معروفة، راه ولات كتباع في جميع المحلات. اللي مشيتي وقلتوا لهم السميده البيضاء غيعطيوها لكم. ها هي السميده البيضاء، راه بحال السميده اللي كنديروا بها الحرشه عفوا الصفراء، غير هذه سميده بيضاء وبنينه البنات، كتجي زوينة. عندنا السميده البيضاء، وعندنا هنا البنات كما كتشوفوا عندنا جوج كيسان ديال السميده وكاس ديال الفرص وربعه الكيسان ديال الماء وشوية د المليحه وشوية د الخميره المعجونه ولا المكركبه وخماره حمراء. هنا البنات انا راني مدوبله المقادير حيت غادي ندخلو عند السيدة، خاصني ندي تبصيل كبير يكون بهج وزوين. دوبلت المقادير، درت 4 الكيسان ديال السميده وجوج ديال الفرص وجوج خمارات حمرين وشوية د المليحه وشوية ديال الخميره و8 د الكيسان د الماء. هاد البغرير ديالي البنات راه مضبوط، تبعوا غير المقادير وغيجيكم بغرير غزال وزوين. من بعد البنات كنطحنوه في مولينيكس، نطحنوه مزيان مزيان مزيان. من بعد كنخليوه كيخمر وكنبداو نطيبو فيه. وها هو بغرير ديالنا تبارك الله ما شاء الله. ها نتوما البنات كتشوفوا، ضروري تكون المقله ديال طيفال اللي معروفة بالبغرير. الا درتو المقادير الاولين ديال جوج كيسان ديال السميده وكاس ديال الفرص، 4 الكيسان ديال الماء، خمارة حمراء وشوية د المليحه وشوية ديال الخميره، كيجيكم تبصيل صغير. وإلا دوبلتو المقادير راه كيجيكم تبصيل تبارك الله ما شاء الله كبير ومبهج ومتول، تديوه معاكم لشي حد وانتوما تحميرة الوجه. وهاد البغريره البنات ما شهيتكم فيه، كيجي خفيف وزوين، تاكلي فيه ما تشبعيش منه. انا كنتمنى تجربوه، وإلا جربتوه غادي يعجبكم وغادي بنين البنات. وبهاد الطريقة كيجي خفيف وزوين وتبارك الله اللهم بارك. الصلاة على النبي كيتقب كيجي غزال. فراسكم البنات بغرير راه كيتعين، هذه بالتجربة ملي كنا صغار وكانوا والدينا كيصاوبوا البغرير كيقولوا لينا راه البغرير كيتعين. ملي كنبداو نخدموا فيه حنا كنصليو على النبي الحبيب. وها البغرير ديالنا تبارك الله ما شاء الله الصلاة على النبي. ها نتوما كتشوفوا تبارك الله بغرير وحيده على وحيده، كيحمق كيشهي. والبنات انا كنحمر البغرير، ضروري كنحمر البغرير من التحت، ماشي غير كنصهدو وكنهزو، كيعجبني يكون محمر وخفيف. هاد البغرير البنات انا الصراحة ما كيعجبنيش ديك البغرير اللي كيكون ثقيل، كيعجبني بحال هذا كيكون خفيف وزوين. ها نتوما راه تاكلي منه ما تشبعيش منه البنات. ها نتوما بالسميده البيضاء، بغرير بالسميده البيضاء. يلا البنات نوضوا شريو السميده البيضاء ووجدوا البغرير ديالكم ووجدوا الحريشات ديالكم. وهنا البنات من بعد ما كملت البغرير ديالي جينا عند صاحبتنا. هانتوما كتشوفوا الطبيله راه كل واحد وشنو صايب، تبارك الله ما شاء الله. ما نقولش لكم جا البغرير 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 الطباصل ديال البغرير تبارك الله. يوصل عن بها الكيكات اللي صاوبات الكيكه، تبسيط البغرير تاني ديال جارتي تبارك الله ما شاء الله. المهم البنات جاو شي 4 ديال الطباصل ديال البغرير تبارك الله ما شاء الله. كاينين الحريشات، كاينين الكيكات، كاينين الحليوات، كاين كل خير تبارك الله. كاين عشية البنات ما شهيتكم فيها، عشية دازت غزاله. وهاد carte visite ديال واحد السيدة معانا ديال صباح اللي تبارك الله ما شاء الله، اللي بغى شي حاجة عندها راه كلشي تبارك الله عندها متول وغزال على حقه وطريقه. وهذه هي العشية دوزناها غزاله عند جارتنا وصاحبتنا. وهاد التبصيل ديال البغرير ديالي يا لاله تبارك الله، راني نقول لهم كلوا بغرير ديالي راه جا غزال وجا زوين تبارك الله ما شاء الله. وها الفاكهة ديال مولات الدار، هاد وزاتها يا لاله، ها كل خير ديال سيدي ربي، الحريشات الصغار الحمد لله كل وحده وشنو صايبات. ها نتوما الطبيله مشكلة منوعة. الله يخلينا مجموعين دائما، الله يبعد علينا الاذى يا ربي ويبعد علينا عين بني ادم. الله يخلي جمعنا دائما مجموع يا ربي الحبيب، حنا وليداتنا وصحابنا.